مرحبا وأهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد على القناة. اليوم أكلتنا أكلة كتير طيبة الكل بحبها، هي المعكرونة. حنعملها مع الشريمب أو الجمبري بصوص أبيض كتير طيب. بداية عندي هون مي خليتها لتغلي، ضفتلها الزيت والملح، وبعدين نزلت المعكرونة مثل ما لكم شايفين. نزلتها مثل ما هي ولحالها بتنزل وبتصير بقلب المي وبتنسلق، يعني ما في داعي إني كسرها. فهلأ حنبلش الخطوة اللي بعدها. حنجهز التجهيزات يلي لازمتنا. بدي شريمب، عندي الجمبري، طبعا هذا الشريمب هو فروزن. عندي نوع الخضار حستعمل بروكلي والفطر الطازج، وبدي توم، بالإضافة للملح والفلفل والبهارات اللي نستعملها، وبدنا كريمة طبخ. الخطوة الثانية، بمقلاية على النار أو الطنجرة أو أي شيء بدك تستعمليه للطبخ، حطينا زيت وحننزل الشريمب لحتى يتقلى. طبعا بس إعادة تانية إنه هذا الشريمب يعني هو فروزن ويعني مطبوخ تقريبا، فبس بدنا هيك تقليبة شوي بالزيت وبيكون صار جاهز عنا. ما بدنا نطول عليه لأنه الشريمب لما بتطولي عليه هيك بيمسك على بعضه. طبعا ضفنا ملح وفلفل وبودرة ثوم، حنقلبهم مع بعضهم بشكل جيد لحتى هيك ياخد الطعمات، وبعدين رح ارفعه على جنب. في ملاحظة إنه ننتبه لسلق المعكرونة، ما نطول عليها أبداً. مجرد ما حسيت طريت شوي فوراً برفعها وبصفيها من المي، لأنه كل ما طولت عليها كل ما صارت طرية زيادة عن اللزوم وعطتني نتائج ما لا ظريفة أثناء ما بدي كمل الطبخ عليها. بعد ما رفعنا المعكرونة بنرفع الشريمب يلي تقلى عندي. طبعا كمان مثل ما قلت لكم ما بدنا نطول عليه، بنرفعه على جنب لحتى نتابع باقي الخطوات. بنفس المقلاة وبالزيت يلي قلينا فيه الشريمب حنضيف الثوم. اما بتهرسيه، انا حابرشه برش 4 أسنان ثوم، بيعطي طعمة كتير طيبة. خلصنا الثوم، هلا بدنا نقلبه شوي بالزيت. مجرد ما يتقلى عندي بدنا ندير بالنا ما يحترق. حنضيف الفطر المشروم المقطع ونقلبه مع الثوم لحتى هيك يدبل شوي. مجرد ما اتقلى حنضيف عليه البروكلي ومنقلبهم مع بعضهم البعض بشكل جيد. مجرد ما تقلوا حنضيف عليهم 4 أكواب من كريمة الطبخ، على حسب انتي كمان الكمية اللي انتي عاملتيها. انا هون بدي 4 أكواب، وبس تغلي شوي حنضيف عليها كوب من جبنة الموتزاريلا، موتزاريلا تشيز، ومنقلبها مع الكريمة لحتى تتجانس معها بشكل جيد. وهلأ بدنا نضيف الملح والفلفل، نركز طعمة الكريمة، كريمة الطبخ. طبعا بدنا نضيف نص معلقة من جوزة الطيب، تعطيها طعمة كتير طيبة. منحركن منيح بشكل جيد لحتى الطعمات كلها هيك تصير مع بعضها البعض. وبعد ما تغلي غلوة واحدة منبلش ننزل المعكرونة يلي سلقناها وصفيناها. وهي حننزل المعكرونة كلها كل الكمية ونقلبها مع الكريمة والبروكلي والمشروم. مجرد ما قلبناهن هلأ حنضيف الشريمب يلي قليناه ورفعناه على جنب. ضفته آخر شي لأنه هو ما بيستحمل كتير إنه ينغلى، وأولريدي هو مستوي، فهلأ ضفته لحتى يتجانس مع كل هالطعمات الطيبة. بعد ما نزلنا كل كمية الشريمب هلأ حنقلبهم مع بعضهم البعض، كل هالمكونات، المعكرونة مع البروكلي مع المشروم مع الثوم
والكريمة البيضة. طبعا هلأ حنلاحظ كل ما بتغلي شوي إنه القوام الكريمة رح يسمك ورح يصير أسمك من وقت ما ضفنا. وهلأ هون حنضيف تقريبا نص كوب من البارميزان تشيز، بتعطيها طعمة كتير طيبة، وكم دقيقة وصارت جاهزة عنا. وهي خلاص طبقنا لليوم وسكبناه بصحن التقديم وزيناه بالعروق الخضراء. عن جد أكلة كتير طيبة غنية بالطعمات اللي ضفنا لها إياها بالكريمة والأجبان. وأنا عشقي يعني شي اسمه معكرونة بالصوص الأبيض والأجبان، فعن جد جربوها حتحبوها بإذن الله. إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا تعملوا اشتراك للقناة، سبسكرايب، وتعملوا لايك أهم شي، وتعملوا كومنت تعطوني اقتراحاتكم وشير للفيديو. وإلى اللقاء بفيديو جديد.